خاسره، الامور ما غاداش. واليوم دار tweet حتى هو، ما عرفتش داكشي في انستغرام، كيتضامن مع الالترا ديال سانتيتين. واش انت في سانتيتين دابا ولا في الوداد؟ تركز مع هادشي اللي عندك، راه كتخلص على داكشي ديالك في الوداد. انت في الوداد وخاسر وبقى عندك الخاطر ومشيتي وتفرجتي وشتي سانتيتين مع l'OL ودرتي تضامن وتتضامن مع هذا الجمهور اللي عندك هنا ومع الفرقة ديالك. هذا اش كيدير السي عادل؟ هذا كيخلق مشكل مسؤولية. كيجبد لهم مشاكل فابور. حيت هاد الناس طالع عليهم كاعيين هو ديال la remarque دابا كيتضامن مع الجمهور. la remarque غادي يدير الجمهور الودادي كلها. الوقت هذا. فهمتي؟ انت جيتي لحقاش شنو هو المهم عند الناس الوداد؟ لا مسؤولين لا جمهور، باغيين تغيير ايجابي، باغيين des résultats. كيقول لك انا من الفرق ديالي انا فريق كنلعب على titre، دابا عندي مشكل مع مدرب وانا مع السي بن هاشم. داك الشيء المهم اللي كان حيدتي السي بن هاشم، جيتي انت باش تزيدني un plus، ولكن باش تزيدني un plus نسمع منك شي حاجة اللي ما غتفيد الوداد في والو. غادي هنا غادي تقول faut poser la question، غادي تقول لي وجدتك انا باش دير لي شي حاجة، شي تعليق على شي حاجة في سير شي chaîne de télévision، ولا انا كنجدتك على الوداد، على الفريق. علاش الفريق خصو يربح؟ الدراري باش تعرفوا المدرب ديال الوداد خسر، ملي خسر ناض دخل الانستغرام واللعابه ديال سانتيتيان والجمهور ديال سانتيتيان لعب مع اولمبيك مارسيليا في الدوري الفرنسي، وناض خونا وحبيبنا كتب شي tweet او شي story على قبل الجمهور ديال سانتيتيان. ولكن انت خاسر ضد فاس اصاحبي، يلاه ضرباتك فاس، واش انت ما عندك نفس؟ الفريق خصو يكون عنده واحد le groupe مزيان في المستوى. الفريق خصو ما تقولش ليا physiquement، ما تقولش ليا tactiquement انت المسؤول عليه، les changements انت المسؤول عليهم. بالنسبة لل côté physique انت المسؤول عليه. لحقاش عنده une fiche individuelle ولا عنده fiche ولا هذا. على الاقل برافو، فوز مستحق. ماشي فوت مستحق، فوت مستحق بزاف كاع. فريق منظم، فريق اللي équilibré ضد فريق fantôme، ضد فريق تصور في المقابلة كلها دار كره واحدة هي ديك اللي en arrière تيرا لي هو مفيد، وقيلا احسن لاعب عندنا ملي بدا الموسم لدابا هو مفيد. الدراري الوداد ولا فاهم مفيد احسن لاعب. ضرب كره ضربه البار. اسمحوا لي غندوي على الوداد اكثر من الماس. الماس برافو، تستحق تربح، هو un des prétendants ديال ال titre هذا العام هذا. الوداد هادشي اللي وصلت ليه، عرفتي شحال هادي ما ربحوا؟ الماتش توركا شحال هادي، يعني نقطة من 9 نقاط. المدرب ما فهمتش، كنسمع ال déclaration ديالو قال لك on manquait de chance، كان شاف شي الدراري. اصلا هذا المدرب هذا فاش جا قال لهم بلي راه لقى الفرقة مطحطحه مدقدقه، يعني ما فيها والو. donc المدرب اللي كان قبل شنو كان كيدير؟ بغيت نفهم شنو كان كيدير. كانش كيتريني وما كانش بنادم واقف، شنو؟ شوف شي مقابله. قول vraiment خاصك la chance، عندك la chance كبيرة انك جيتي الوداد. ورا la chance هي كانت عندنا حنا اللي الوداد اللي خسروا غير باصابة واحدة. فرقه مدخوله على الرجاء، داك الناس اللي كيلعب في le côté واخا كتدخلوا فرقه بحال هكا قبل توقف مع من لعبتي. راه لعبتي مع بركان ماركيتي بيلانتي بزاف حتى الاخر، الماتشات الاخرين كانوا plus ou moins، يعني شحال تمارك عندنا من بيت. شوف انا كنقول لك دابا الوداد كتفيزي بلاصة ديال الشامبيونز ليغ، donc على الاقل تكلاسا هي الثانية. واش بهذا المستوى وبهذه الفرقة كيف الوداد ولاو طامعين لك في الثانية يا حبيبي؟ كنشوفوها بحال هكا. كتسنى ان الوداد غتكلاسا deuxième ولا شي حاجة؟ راه مستوى هزيل جدا، راه داكشي خايب اللي شفنا. الله يخليكم. انا ما شوف والله ما عندي شي حاجة على ضد، ولكن كنشوف شوف ملي ما كتوفقش في شي حاجة ايوا صافي حط وسير، خلي واحد اخر يجي يشوف. ولكن نديرو بحال هكا، راه كاين اكثر من نص ديال الفرق ما كيتوفقوش في وسط الموسم، كلشي حط سوارت ويمشي. ودابا نخليو السيد اللي جاب مع شي 50 ولا 57 لعاب من ذاك العام لهذا العام، ها مكوينه ها هادي هادي، غلطه تبع غلطه، نخليوه نبقاو نفرجوا فيه. لا انا كنتسائل واش انا كنجاوب بالرجوله، واش عيش منا غيدخل يماركيها، اش غادي يدير اللي يعيش منا؟ غادي ندوزو شي فيديو اخر اخوتي. هادو هما les références، les matchs références اللي بغينا في البطولة ديالنا. فين ما نحلوا التلفازه نديروا ماتش البطولة يخرج لينا terrain عامر، جمهور كبير، اجواء رائعة، ماتش زوين. ما شغلناش شكون غيربح بكثر ما شغلنا اننا نشوفوا مقابله كبيرة، تحكيم جيد، جمهور كبير، وهادو هما اللي يقدروا نسوقوا بهم المنتوج ديالنا. الحاج طبعا كانت صوره يعني صوره جيدة. الى الدراري بالرجوله البطولة ديالنا خصها تنقل في شي اذاعات اللي كيعطيو sponsor ناضي اللي كيخلصوا مزيان الخوت، فهمتيني؟ بغيتو البطولة تزيد وال produit local يكون ناضي، بين سبور، قناة ديال الامارات، لعيبات، فهمتي؟ تكلمت على المقابلة، يعني كيف قلتي السي عادل، المقابلة surtout كنتكلموا على فريق المغرب الفاسي وفريق الوداد، فهذا تاريخ، ماشي مقابله سهلة وماشي مقابله اللي غادي يعني بالنسبة للجماهير، لا بالنسبة للبيضاء ولا بالنسبة للجماهير الفاسيه غادي تقول لك هذه مقابله غتكون عادية. بالعكس هذا عبر التاريخ كنعرفوا شنو هي الندية بين الفريقين، ولكن شفنا الجمهور يعني شفنا الملعب، شفنا يعني القيمة، surtout الجمهور اللي كان كثير. الجمهور في اي terrain يدخل لك الجمهور، surtout الفرق اللي عندهم ال public اي terrain، ولكن توفر الجمهور، خص بنادم توفر ليه يدخل بالكرامه ديالو ويدخل بخير وعلى خير، فهمتيني؟ وبزاف ديال الحوايج. راه الجمهور هو بدا كيهرب، كاع الدراري الكبار بداو كيهربوا من ال terrain. حتى بالنسبة للتشجيعات اللي كانت بالنسبة للجمهور الودادي حتى هو اللي déplaça يعني بواحد الكثرة، وكان التشجيع ديالو في المستوى. انا كيبان كيف قلتي على هذيك الصورة اللي شفنا، فهي صوره يعني صوره في المستوى ديال الحدث، صوره كتعكس بان بالنسبة للكرة المغربية كاين واحد التطور اللي ملحوظ، وبالتالي شفنا مقابله مفتوحة، شفنا مقابله فيها نديه، شفنا مقابله بالطبع كاين فارق ما بين بعض اللحظات كتكون يعني كاين واحد شوية كاين بعض الاخطاء ما كتكونش ديال بركان والجيش في البطولة، هو المتصدر ب 31 نقطة من 15 ماتش. الماس ما خسر حتى ماتش الحاج، ربح 8 وتعادل 7. هذه يمكن ال ligne ديال الدراري الماس هذا العام bonne équipe يستاهلوا البطولة، زعما داو هذا العام باقي ما خسروش الدراري بحال الرجاء في 2022. فريق اللي لاعب على البطولة، ماركا 22 بيت، يلاه تماركوا عليه 7 ديال البيوت الحاج. شوف انا غنقول لك واحد القضية، المغرب بالنسبة لي انا من المرشحين باش يلعبوا على البطولة، من المرشحين الاولين، عنده اقوى دفاع، عنده هداف البطولة، هداف البطولة. كيبان بان كاين استقرار اولا من ناحية المسير ومن ناحية الاستقرار في الفريق، ثانيا كاين اداء ديال اللاعبين في المستوى. بالنسبة لي الاستقرار، بالنسبة للاستقرار التقني كاين مدرب دابا، كاين مدرب ولا كاين واحد يعني باش تعرفوا واحد النقطة الدراري، الماس راه تعاودات، كان فيها الرئيس ديالو القديم، الرئيس ديالو القديم سميتو جامعي، كان فيها الخوت، هو اللي كان شحال من عام وشاد الماس. دابا فاش جا الرئيس الجديد راه بدا هذاك العام، راه الخدمة بدات ذاك العام ماشي حتى هذا العام. ملي بدات ذاك العام كان قال لهم صبروا علينا، وبنادم راه صبر bien sûr، فهمتي، وهي غاده راه النتائج ماشي كتجي بين ليلة وضحاها، راه خص شوية الصبر، وحنا ال public ديالنا ما كيصبرش اخويا والو. التقنية في المستوى، وبالتالي شفنا يعني فريق متميز، فريق متكامل، فريق كاين استقرار، وكاين استقرار حتى في الاداء، ملي ما كتكونش ما عندهمش شي نتيجة اللي كانت سلبية خلال الموسم. يعني حتى بالنسبة للعطاء ديال اللاعبين كان عطاء جيد، وكان الاختيارات ديال اللاعبين اللي هذه السنة كيمثلوا المغرب الفاسي اختيارات جيدة. المرحلة ديال ال transition اللي كانت صعيبة، يمكن امين بن هاشم الحاج في 13 الماتش ولا في 12 الماتش خسر ماتش، هذا في 3 الماتشات خسر جوج. هذه هي هاد la transition. Normalement فاش كتجيب مدرب كيكون كنقول لك خاص déclic وداك الشيء. دابا هذا déclic سلبي ماشي ايجابي. Oui هذا هو الاشكال. دابا راه كنت قلت لك هذاك النهار هي واحد النسبة كبيرة كتكون ما بين 80 90% كيكون عندك واحد التحول ايجابي. الان هذيك 10% اللي ما بغيتش نجبدها ولا هذا هو اللي طاح فيها، طاح فيها لحقاش انا شفت في المقابلة الاولى سي عادل باش نكون معك واقعي وقلتها ونعاود les choix ديالو كيبان بعيد. انا ملي شفت les choix ديالو راه قلناها وعاود. الدراري normalement يجي المدرب ما كيجي خويا شنو خصك دير؟ كتشاور، كتشوف اللعابه، كتشوف المساعد المدرب ديالك اللي كان قبل كذا كيعطيك هذا كيلعب في هذا ال poste، هذا كيلعب في هذا ال poste، ماشي انت تجي تطبقها لا، وانت يلاه جيتي يا صاحبي باقي يلاه حليتي عينك باغي ديالك تبدا تدخل في كذا في كذا في كذا. خص بنادم شوية بشوية عاد كيعرف، واخا مدرب والدبلوم وكذا راه تجيب واحدة من ال terrain غادي يكون يفهم احسن منه بزاف، غادي يعاونك اكثر. راه بقات في الدبلوم حتى التدريب انا راه كيبان لي شوية فيه شي لعيبات ما هماش. ما شافوش كاع نهائي ولا ما امنش. وتا ال conférence، la première conférence de presse قال بان كاين مشكل بدني، كاين مشكل بدني لهذا ذهني بدني. هنا كيبان بان كاين شوية ديال الارتجال. وبالطبع ملي غادي تجي انت كمدرب وتجيك في un grand club زعما ديال les titres وتجي في اول لحظة غتقول لي هو déjà مكلاسي premier مع les premiers، déjà عندهم مع 3 المقابلات ولا 4 مؤجلة، وكتجي كتقول لهم بانه كيفاش physiquement غادي تحكم عليهم. اذا كاين حتى les déclarations كيبان في هذيك علامة استفهام، كتقول كيفاش جبد هادشي ديال اللاعبين ما كملوش la séance هذا، وكيفاش ما فهمتش. انا كنقول لي هذا اللي ما كاين des lacunes في الفرقة، علاش غادي ياخذ الفرق؟ يجي دير لي تعليق، ما ديرش لي تعليق. هو الحاج الفرقة شفافية مؤسساتيه تليق بتاريخ النادي وربطا للمسؤولية بالمحاسبه ديالو، لان اليوم وصلنا لواحد طريق مسدود مع الرئيس، راه كنقولها ونكررها، مفترق الطرق. اليوم رئيس الفريق كاين اجماع على في هذه المرحلة على انه فشل في تسيير الوداد. كيفاش؟ راه ما تقولش لي انا دابا حنا شهر 4 بقات اقل من هذا المونديال كما قال سي منير، البطولة l'aller retour ساهله، نقول لك تقول لي 15 دوره، انت دابا مجموعة ما لقيتيهاش، شحال شتي ديال اللعابه وشحال فرطتي في اللعابه. هادشي مصطفى، هادشي متفقين عليه. دابا انا كنقول لك ردة فعل الاخر، دابا خليه واش خلعوهم الارقام واش دابا الناس هاد المجموعة دابا حيت كتقول لي قبيلة لانه امان على العقد ديالو. كاينش انا ما خدتش بالك في مؤسسة، هو اللي بغيت انا قلت مؤسسة، كاين فرق بين مؤسسة المنخرط ومجموعة من المنخرطين. مجموعة شحال مجموعة؟ ممكن 10، ممكن 20، ممكن 200، ممكن 300. حدد لك الرقم، راه هذا هو اللي بغيت نتاكد. اما ملي تقول لي انا خرجت مؤسسة المنخرط جميع الاطياف ديالها، اكيد ديك الساعة نهضر انا. دابا الدراري طلحة فاش كيتعصب كيبدا يضرب، والله الا كيبدا يضرب الدراري في الاستوديو كيبدا يضرب الدراري. شوفوا بالصوت برافو عليكم، خذ القوس عندك فيه اختلاف الوجوه. حمودان عنده 20 عام. نوبل علاش وليتوا بحال هكا؟ راه ما عمركم كنتوا بحال هكا. تبغي تدور على بن عبيد الرجولة الوداد اجيك لا وقت لا ديال العصا الرجولة الدراري صراحة تعذبوا 3 الماتشات الاخرين تعذبوا. 150 هي جوان جوان وبريكي. واخا ما تقيسش ليا drapeau ديالي، الناس تموت على ذاك العالم الشريف. نشوف جوج استقالات الدراري الحلقة ديالهم تدخلوا عندهم direct تفرجوا فيهم.